كل إنسان حريص على الحفاظ على ممتلكاته: المال، المنزل، السيارة، الأجهزة الكهربائية، الأثاث، وكل شيء ملموس. هناك أمر تملكه ولكن غير ملموس، وهو أغلى ما تملكه، ولكن للأسف الكثير منا لا يحافظ عليه ولا يهتم به، بل إن البعض يترك الغير يعبث به ويضيعه على صاحبه دون أن يشعر. ليس هناك أغلى من وقتك. وقتك هو حياتك التي تعيش ساعاتها الآن، هي كل دقيقة وثانية ولحظة تمر عليك. الوقت يختلف عن باقي الممتلكات أنه غير ملموس، فلا تستطيع أن تضعه في صندوق أو خزانة حتى تحافظ عليه كباقي الممتلكات، ولا تستطيع أن توقفه أو تتحكم في سرعته. وسائل التواصل الاجتماعي الحديثة هي من أهم العوامل المؤثرة على ضياع وقتك، بل إنها تمنعك من التواصل الاجتماعي الحقيقي مع من حولك. قد تكون مجريات الحياة الحالية فعلا سريعة، وتحتاج في بعض الأوقات للتكنولوجيا السريعة مثل وسائل التواصل الاجتماعي، لكن أن تتعدى تلك التقنية حدودها بأن تتواصل مع الغير وأنت تقود سيارتك في نفس الوقت، فتهدم حياتك وحياة من معك في لحظة. Yoso Animation. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوزف الأنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. مما لا شك فيه أننا نعيش في عصر التكنولوجيا. من أهم مميزات هذا العصر سرعة الحياة، والتي انعكست على كل شيء في هذا العالم الحديث. وسائل التواصل الاجتماعي هي أحد تلك الأمور التي تأثرت بسرعة الحياة. فمثلا أصبح التواصل مع الآخرين، حتى وإن كنت في شرق العالم والآخرين في غربه، أن تتحدث معهم في أي وقت بالصوت والصورة. وبالتأكيد أن لهذه التكنولوجيا فوائد عظيمة، فيكفي أنها توفر عليك الكثير من المال والوقت. فمثلا إذا كنت تاجرا وتريد أن تعرض سلعتك وتسوقها، في السابق كان لابد أن تدفع الكثير من المال حتى تعرض منتجك على التلفاز مثلا، أو تحتاج للعديد من المسوقين حتى ينشروا لك منتجك، وكلا الأمرين تحتاج إلى المال الكثير والوقت الطويل. أما الآن فتستطيع من خلال وسائل التواصل الاجتماعي، الانستغرام، التويتر، الفيسبوك وغيرها، أن تسوق لأي شيء تريده في سرعة هائلة وبمبالغ زهيدة، ومرات بلا مقابل. الكاتب الدكتور كال نيوبورت في كتابه التقليل الرقمي يقول: لا يقاس النجاح بمدى شهرتك على السوشيال ميديا، ولكن التركيز في العمل والخروج بأعلى فائدة هو النجاح الحقيقي. والكاتب مثال حي لما يقوله، فهو دكتور محاضر في إحدى الجامعات، ومؤلف ل7 كتب، وعمره 39 سنة فقط، ولا يملك أي حساب في أي تطبيق من تطبيقات السوشيال ميديا. الكاتب دائما ما كان ينصح بالانعزال عن وسائل التواصل الاجتماعي تماما، ولكن بالتأكيد معظم الناس لا توافق على هذا الرأي، لأن هناك فوائد كثيرة لتلك الوسائل على المستوى الشخصي للأفراد أو الشركات. فأصبح الكاتب يدعو إلى الديجيتال مينيماليزم أو التقليل الرقمي. وفلسفة الكاتب في هذا الموضوع أن على الشخص عند تحميل أي تطبيق من تطبيقات السوشيال ميديا يسأل نفسه بداية: ما هي القيمة التي سأحصل عليها من استخدام وسيلة التواصل هذه؟ والابتعاد عن أي وسيلة أخرى لا تحقق لي أي قيمة أو نجاح في حياتي، حتى لا تسلب الكثير من وقتك بلا فائدة. أضرار وسائل التواصل الاجتماعي: أولاً التشتت وعدم التركيز. فبالرغم من الوقت المهدر على تلك الوسائل، فإنك بعد مرور ساعتين أو أكثر تجد نفسك مشتت فيما شاهدته تلك الفترة، فمن مقطع مضحك إلى قصة حزينة، ثم معلومة طبية، فجأة كيف تسوي ملوخية، شوية تطلع لك جنية، بعدها أغنية هندية، هدف لمحمد صلاح من ركنية،
وفجأة يجيك اتصال وتقول مين اتصل علي؟ كيف بس؟ ثانيا الضرر النفسي. دراسة طبقت على مواليد 1995 إلى عام 2002 تقول الدراسة أن نسبة مرض الاكتئاب والانتحار كانت أكبر نسبة في تلك الأجيال عن غيرها، وعند البحث عن الأسباب وجدوا أن تلك الأجيال عاصرت وسائل التواصل الاجتماعي منذ ولادتها. ثالثا مشكلة ضعف العلاقات الاجتماعية. الإنسان الطبيعي أحد احتياجاته الاجتماعية هو التواصل الاجتماعي المباشر مع من حولك، والذي له فوائد كثيرة لا تستطيع أن تحصل عليها من التواصل عن بعد بالتكنولوجيا. رابعا الحرمان من العزلة. العزلة يحتاجها الإنسان من فترة لأخرى، فمن فوائدها التفكير بشكل عميق والتخطيط للمستقبل وتطوير التفكير الإبداعي وتحسين الحالة النفسية والمزاجية عن طريق الاسترخاء. أخيرا، ما هي الطرق التي تجعلني أستخدم وسائل التواصل الاجتماعي بدون أي ضرر؟ أولا الابتعاد عن السوشيال ميديا لمدة 30 يوم على الأقل. في تلك الفترة ستجد فراغ كبير عندك، وبالتالي ستعيد اكتشاف مواهبك، وبعد الانتهاء من تلك الفترة ستتعرف على وسائل التواصل الاجتماعي المهمة والتي كانت تضيف لك فائدة حقيقية. فإذا قللت من تلك التطبيقات بالتأكيد ستقلل من الوقت الذي تهدره من أجلها. ثانيا وضع وقت للعزلة يوميا. والعزلة لا تعني أن تكون في غرفة مقفلة ومظلمة، فتستطيع أن تجعل وقت العزلة المشي لفترات طويلة أو تدوين الأفكار بالكتابة على الورق. ثالثا استبدال وسائل التواصل الاجتماعي بالعلاقات الحقيقية، فمثلا تجميع الرسائل وتخصيص وقت للرد على كل رسالة على حدة، أو المحادثات وقت العمل في المناسبات أو الزيارات. ثالثا استبدال التواصل عن طريق الرسائل النصية بالاتصال الصوتي أو المرئي. شاماث باليهابيتيا رجل الأعمال السريلانكي الأمريكي عمل فترة من حياته كمدير تنفيذي لشركة فيسبوك، وبعد تركه للشركة وفي إحدى المقابلات التلفزيونية يقول: لأسباب أخلاقية فإني أشعر بالأسف اتجاه عملي في فيسبوك، لأنها إحدى منصات التواصل الاجتماعي والتي تهدم بناء المجتمع وتفككه وليس العكس. يقول: لي سنوات أمنع نفسي من استخدام تلك التطبيقات كما أمنع أبنائي من استخدامها. وسائل التواصل الاجتماعي التكنولوجيا قدمت الكثير من الخدمات للإنسان، يبقى أن نتعامل معها بحذر، فنحاول أن نستفيد منها دون أن تضيع وقتنا أو تبعدنا عن التواصل الحقيقي مع الناس. إذا حصلت على أي فائدة من متابعتك لهذا الفيديو فشاركه غيرك حتى تعم الفائدة، وإن أعجبك فلا تحرمنا من دعمكم. شكرا جزيلا للمتابعة، في أمان الله. Yo, animation.